السلام عليكم ورحمة الله. هل حصل معك إنه أول ما بلشت تتعلم على برنامج الأوتوكاد دخلت على البرنامج وأخذت أمر اللاين وحاولت إنك ترسم ولقيت إنه مؤشر الماوس بلش ينتقل معك من نقطة لنقطة وأنت مانك عارفان شو اللي عم يصير، ورحت حذفت البرنامج وعملت له إعادة تنصيب ومرة تانية ما انتفعت شي؟ طيب هل حصل معك مرة إنه حاولت تنقل مخطط أو أي عنصر من العناصر من مكان بعيد جدا عن مركز الإحداثيات لمركز الإحداثيات تبع الأوتوكاد، وحطيت أمر الموف وعملت 0.0 وضغطت انتر وما تحرك معك الشكل؟ إذا حدثت معك هاي القصص فبحب بشرك إنه أنت مو لحالك، أغلب العالم اللي بلشوا يتعلموا على برنامج الأوتوكاد وقعوا ضحية لهي القصص. طيب خليني أخبركم على السريع عن الأمور اللي رح نتعلمها بهذا الدرس. خليني أصنفهم لثلاث فقرات. الفقرة الأولى هي الجريد اللي هي شبكة الموديول تبع الأوتوكاد، رح نتعلم كيف نتحكم بأبعاد هاي الشبكة وكيف نستخدم هاي الشبكة. الفقرة الثانية رح تكون هي عبارة عن السلكشن اللي هي الطرق المتاحة من قبل برنامج الأوتوكاد لاختيار العناصر. والفقرة الثالثة واللي هي الأهم الدايناميك انبوت. فخلونا نبلش. خلونا نبلش بالفكرة الأولى اللي هي الجريد. الجريد هي الشبكة الرئيسية تبع الأوتوكاد. لو عملنا زوم بنلاحظ إنه في عندي مجموعة مربعات ومحصورة بمربعات رئيسية. طيب كيف فيني أنا أتحكم بهاي الشبكة؟ كيف فيني أخفيها أو أظهرها؟ عن طريق هاي الآيكون. لو كبست على هاي الآيكون خفيت الشبكة، لو ضغطت عليها مرة تانية أظهرت الشبكة. لو رحت عليها ضغطت كبسة يمين فتت على الجريد سيتنجز فراح ياخدني على أبعاد هاي الشبكة. في قسم الجريد سبيسنج بلاحظ إنه عامل لي بعد المربع 10 ب10، ولنفرض إنه أنا بدي إياه 100. بلاحظ إنه عطاني البعد الثاني 100 بشكل تلقائي بحكم إنه هو مربع. وراح أجي على قسم السناب سبيسنج. السناب سبيسنج شو هو السناب أصلا؟ السناب هو نقاط جذب تعمل عمل المغناطيس. حاطط لي إياها هون 10 ب10، فراح أعملها أنا بشكل متوافق مع أبعاد الشبكة اللي أنا سويتها هون، وبالتالي 100 فعمل لي البعد الثاني 100 بشكل أوتوماتيكي. وراح فاعل السناب إما بإف 9 أو بضغط بهذا المكان. وقبل ما نطلع من هون في عنا شيء اسمه الميجر لاين. هذا الميجر لاين اللي هو كل 5 مربعات عم يعمل لي خط رئيسي. أنا راح أقول له اعمل لي إياهم كل 10 مربعات. أوكي. فلو عملت زوم أوت بلاحظ إنه كل 10 مربعات محصورين بمربع رئيسي. طيب إذا أجيت بلشت بالرسم راح آخد لاين انتر بدي بلش أرسم، فبلاحظ إنه بلش المؤشر يتجه لنقاط الجذب اللي بين المربعات. كمل الشكل اللي بدي إياه. طبعا أنا هون عرفان وأنا عم بمشي إنه مثلا هون نزلت 100، هون مشيت 200، نزلت لتحت 300، وبتابع الرسم تبعي واختم الشكل تبعي إما بإنتر أو سبيس، فبكون كونت مثل هيك شكل. خلونا هلأ ننتقل لمصطلح تاني واللي هو سيلكشن. طبعا قبل ما بلش بالسيلكشن راح ألغي شبكة أو السناب تبع الشبكة لأنه ما بدي يقيدني بهاي النقاط. راح أضغط على هاي الآيكون اللي هون، فبلاحظ إنه لو إجيت بدي أرسم صرت حر بالرسم ما عاد مقيد بشبكة البرنامج. طيب خلينا هلأ ننتقل لموضوع تاني اللي هو موضوع السلكشن. الأوتوكاد فيه مجموعة طرق
لاختيار العناصر. خليني نضيف شوية خطوط هون عشان نوضح الفكرة بشكل أفضل. تمام. لو اجيت أنا ضغطت من اليسار لليمين راح لاحظ إنه طلع معي مربع أزرق، بينما إذا اجيت من اليمين لليسار راح لاحظ إنه طلع معي مربع أخضر. طيب شو الفرق بيناتهم؟ المربع الأزرق لازم يكون حاوي على العنصر تماما لحتى يتم اختياره. لاحظ إنه هون احتوى هدول الخطين فاختارهم، بينما المربع الأخضر ما في داعي يحتوي العنصر بالكامل، بكفي إنه يلامس العنصر. هذا الفرق الرئيسي بيناتهم. طيب لو في عندي أنا عناصر داخلية وبدي أمشي بشكل دقيق وما بدي أستخدم طريقة المربع، فالأوتوكاد بيتيح لي مجموعة خيارات بهذا الموضوع. وقت اللي بضغط على الشاشة لاحظ تحت كاتب لي فينس أو W بوليجون أو C بوليجون. شو الفرق بيناتهم؟ الفينس عبارة عن خط اختيار، المكان اللي بمرق منه فقط هو اللي راح يتم اختياره، فممكن اني امشي بشكل دقيق واكبس انتر. بلاحظ انه اختار لي العناصر اللي مريت فيها. مرة تانية راح نكبس هون ونشوف شو هو امر الW بوليجون اللي هو امر المضلع بس باللون الازرق، نفس مبدأ المستطيل الازرق، لازم يكون حاوي على العنصر بالكامل. والنوع الاخير اللي هو C بوليجون، وقت اللي بضغط عليه بلاحظ انه راح يبلش يعطيني لون اخضر، وبالتالي بكفي اني لامس العنصر اللي بدي اياه لحتى اختار هاي العناصر. وهلأ خلونا ننتقل للفكرة الثالثة والأخيرة واللي هي الدايناميك انبوت. شو هي الدايناميك انبوت؟ لو أنا سحبت الشاشة بهذا الشكل فالأوتوكاد مقسم عندي لأربع أقسام. هذا القسم بيكون فيه الإكس موجب والواي موجب، هذا القسم بيكون فيه الإكس سالب والواي موجب، والقسم الثالث بيكون فيه إكس سالب والواي سالب، والقسم الرابع بيكون فيه الإكس موجب والواي سالب. برنامج الأوتوكاد بيستخدم طريقتين لإدخال الإحداثيات. أول طريقة اسمها الأبسوليوت كوردينيت، هي الإحداثيات الحقيقية اللي بتعتمد على مبدأ إحداثيات الأوتوكاد نفسه. ثاني طريقة هي Relative Coordinate واللي هي بتعتمد على الإحداثيات النسبية. طيب شو الفرق بيناتهم؟ أول شي لو أنا بدي أرسم خط فراح أضغط على L بعدين Enter. طيب النقطة الأولى لهذا الخط لو أنا حابب تبلش من مركز البرنامج فشو لازم أعمل؟ فراح أقول له 0.0، يعني كأني عم أقول له أنا 0 على الإكس و0 على الواي. فوقت اللي بضغط انتر لاحظ انه بلش لي الخط تبعي تماما من مركز الاحداثيات. طيب والنقطة الثانية وين بدي ارسمها؟ فكمان نفس الشيء فيني انا احدد له على الاكس ولنفرض انه 1500 فاصلة، وعلى الواي ولنفرض انه 2000. انتر. فبلاحظ انه رسم لي الخط تبعي على الاكس 1500 وعلى الواي 2000. فبكون أنا استخدمت الإحداثيات الديكارتية خليني أقول أو الكارتيشيان، مثل المصطلح المستخدم بالأوتوكاد اللي هو الإحداثيات الديكارتية، يعني عم ندخل إكس عم ندخل واي عم نحسن نثبت نقطة. طيب لو أنا بدي استخدم الإحداثيات النسبية فشو لازم أعمل؟ فرح أعمل لاين انتر، ورح بلش الخط تبعي من هون، وراح احاول اقول له للبرنامج انه النقطة اللي بلشت فيها الخط تبعي هي مركز الاحداثيات وليس مركز الاحداثيات تبع الاوتوكاد الاساسي.
بس شو لازم نعمل بهاي الحالة؟ راح نحط رمز الات اللي بنستخدمه بكتابة الايميل، وبعدين راح نحط الاكس تبعنا ولنفرض انه 1500، والواي تبعنا ولنفرض انه 1500. وقت اللي بكبس انتر لاحظ انه رسم لي الخط مثل ما بدي. طيب راح اعمل له ديليت، راح نرجع نعمل لاين مرة تانية ونكبس على هاي النقطة. لو انا ما حطيت الات، الاوتوكاد راح يعتبر انه انا عم بشتغل على مبدأ احداثيات البرنامج الاساسية اللي هي الابسوليوت كوردينيت. فخليني اجرب، راح اقول له 1500 فاصلة 1500 انتر. فبلاحظ انه راح اخذ لي النقطة لهي المنطقة اللي هي فعلا تعمل 1500 لتحت و1500 على اليسار، يعني 1500 على الاكس و1500 على الواي. طيب اذا انا بدي ارسم مستقيم بزاوية، كيف فيني ارسم هذا المستقيم؟ رح احدد هذا المستقيم ورح احاول ارسمه بشكل افقي مثل ما تعلمنا بالدرس الماضي. فينا نستخدم F8 او رح الغي ال F8. فينا نستخدم Shift، بس نضغط على الشيفت بنلاحظ انه صار معي الخط مستقيم. طيب خليني اضغط مرة ثانية على F8. راح اقول انه هذا المستقيم بعده 2000 وراح ارسمه بزاوية 45. فلحتى نحسن نعمل هاي الحركة فراح نعمل ليش؟ مشان يعتبر لي النقطة اللي دخلتها أول شي هي مبدأ الأحداثيات تبعي، يعني relative coordinate. وراح أقول له 2000 وراح أستخدم هاي الإشارة اللي هي إشارة الأصغر، وراح أحط الزاوية اللي بدي إياها 45. طب ليش 45 مو ناقص 45؟ الفرق إنه الاتجاه الموجب بالأوتوكاد هو باتجاه عكس عقارب الساعة. وقت اللي بحط 45 فراح يطالع لي النقطة الثانية لفوق، نقطة المستقيم الثانية لفوق، بينما إذا حطيت ناقص 45 فراح ينزل لي إياها لتحت. هلا أنا هون حطيت 45 راح أكبس انتر، فبلاحظ إنه رفع لي إياها لفوق زاوية 45 درجة. طيب ما في طريقة أسهل تخليني أرسم هذا المستقيم بالبعد اللي بدي إياه وبالزاوية اللي بدي إياه؟ أكيد في طريقة أسهل وأسرع من هيك، أو على الأقل ما بينساها الواحد يعني. راح أجي فعل أمر Dynamic Input، ومرة تانية راح اخذ امر اللاين وراح اطلع من اورثوجونال بالاف 8. فبلاحظ انه اعطاني طول واعطاني زاوية. فاذا انا بدي الطول 2000 فراح اكبس 2000، بس ما راح اكبس انتر هون، راح اكبس تاب يعني ينقلني على قسم الزاوية. ولنفرض انه بدي اياها 45 وراح اقول له انتر، وبعدين بكبس انتر او اسكيب مشان اطلع من الامر. لاحظ انه رسم لي نفس المستقيم بطريقة اسرع. ممكن الواحد انه يصادف هاي الحالة، اجا بده يرسم الواحد لاين، كبس هون على اللاين هاد وبعدين قال انه انا بدي 1500 على الاكس فاصلة 1500 على الواي. نضغط انتر نلاحظ انه اخذ لي الشكل بالاتجاه الخاطئ. طيب لو انا بدي دائما ما استخدم الات، خلص انا دائما وقت اللي ببلش بنقطة على برنامج الاوتوكاد دائما فرض لي اياها انه كوردينايت، احداثيات نسبية، يعني اعتبر النقطة اللي عم بلش فيها هي مركز الاحداثيات تبعي. ففيني انا اجي على اعدادات الدايناميك انبوت، ضغطة يمين دايناميك انبوت، واجي على settings بالنسبة للبوينتر انبوت، تطلع لي هاي النافذة. في عندي شيء اسمه الابسوليوت coordinates والريلاتيف coordinates، هدول اللي شرحتهم قبل شوي. هون انا حاطط السيستم الرئيسي هو مركز احداثيات الاوتوكاد.
فلو أنا فعلت الريليتيف كوردينيت، قلت له اوكي ورجعت رسمت نفس الخط بدون ما اكبس على قلت له انه 1500 على الاكس فاصلة 1500 على الواي وكبست انتر، فبلاحظ انه رسم لي الخط تبعي بشكل صحيح. طبعا سابقا وقت اللي الواحد اتعلم على البرنامج وما كان مدرك لهي المصطلحات كان يوقع بالخطأ التالي. لو انا عندي هون ولنفرض انه هذا مخطط رسمته عن طريق امر الريكتانجل REC انتر، ولنفرض انه هذا مخطط وبعيد عن مركز احداثيات البرنامج، وانا بدي احرك زاوية هذا المخطط تماما لمركز احداثيات البرنامج. فرح نجي نعلم على هذا الشكل ونعمل موف، حدد هاي النقطة ورح نقول له 0.0 واكبس انتر، وبلاحظ انه المستطيل تم حله. ليش؟ لانه نحن مفعلين اصلا امر relative coordinates، وبالتالي هو فرض لي انه مركز المستطيل هو اول نقطة بلشتها. وقت اللي عم قل له 0.0 فبلاحظ انه ما حرك لي المستطيل ولا حركة، لانه عم قل له انا على ال x 0 وعلى ال y 0، وبالتالي تم حله ما تحرك. فيفضل انه نروح على الدايناميك انبوت settings ونروح مرة تانية على السيتنجز ونخلي هاي absolute coordinates، ووقت اللي بدنا اياها relative coordinates فينا نستخدم رمز الآت عشان نخلص من هاي المشكلة. هلا وقت اللي بنعلم على هذا المستطيل انتر مشان نعمل موف بنقول له 0.0 انتر، بلاحظ انه فعلا نقل لي على مركز البرنامج. وبهذا الشكل خلصنا درسنا لهذا اليوم. إن شاء الله يكون درس ممتع ومفيد للجميع، ونلتقي بالدرس القادم. شكرا للجميع.